مع انه نزع ستيله. من هو دودو في حياة الشامي؟ عم نشهر كثير عالم، هي وقفت عليه. كيفه عم بسمع انه نزع ستيله وشلح جلده بعد بكيفه، بده attention الناس تتابع كل جديده. طب قولوا لي كيفه. وهذه أجدد إصدارات الشامي كيفو اللي أطلقها امبارح وبدأت تحقق تفاعل عند الجمهور. كيفه كيف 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 عم بسمع انه نزع ستيله. والله كيفو هي مشروع موسيقي استثنائي، له حالة خاصة، يا بيعمل حالة يا اما رح يكون غريب بال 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 بالاطلاق الاول. بس انه انا بدعي لله يحبه، رح ابقى دائما عم بطرح تجارب موسيقية جديدة، لانه اول مرة انطرحت وين كانت تجربه موسيقية جديدة، ويا ليل ويا العين وصبرا وكيفو هي تجربه موسيقية جديدة، الغربي والشرقي مع بعض مثل الشامي المعتاد يعني، وان شاء الله يحبوها. عم نحكي عن شيء كثير جديد، صعب ما تعمل هالقد مراهن عليها حلو، بس انه اذا صابت فهي حاله في شيء جديد من حيث الموسيقى، فكرة ال deep house مع الدربكة في شيء جديد مجنون. جديد عليك؟ مش كثير علي، جديد كثير على الناس، انه انا بعمل لهم هدول بالمطبخ بالاستوديو وبخليهم عندي، فهيك بدعي لله يحبوها. وحبيت طلع الفيديو كليب والموسيقى كلياته مع العائلة، مع الناس اللي كلها من روحنا الغنية، بجنانها بهضامتها بكلها. وبالفعل هيك، فهي مع انها بتناقش موضوع حساس ورومانسي لكنها ما بتخلى من روح الشامي التهكمية. عم بحكي عن علاقة سابقة، وغالب العلاقات السابقة بتطرح بطريقة سلبية، فحبيت أنا تكون كمان سلبية بس بطريقة مهضومة، فيها شوية جزء من الشخصية تبعي اللي هي شوي متهكمة، ما حقول متنمرة، فيها شيء من ال romance، فيها شيء من الغضب الحنين، فيها حنية، فيها هضامة، في غنية مجنونة، فيها كل شيء. أنا حسيت عم بتغيظها بس إنه فينا الله يسعدها بس تسمع الأغنية. أصلا من ثيابي مفاتيح الحجي. ايوه دائما look اتك مختلفة، دائما عم تعمل ترند اصلا، ان كانوا بس ال music video بس انها بيصيروا ترند، يعني الشباب كلها عم تتبع style ك. بحب الهوية البصرية، بحب الهوية بالثياب، بحب الهوية الموسيقية، لأنه يعني بحب التميز بحياتي كلها، بحب كون إنسان مختلف من كل النواحي. فحتى الفيديو كليب اللي تولى إخراجه إيلي سلامة مش عادي. عم تجول أنت والشامي بالسيارة، وين عم تجولوا وشو الفكرة من هذا ال music video؟ كثير عم نمشي بشوارع بيروت بالليل، الجو كثير dynamic، في cast كثير معه déjà نحن يعني ال dancers اللي مع الشامي عم يكونوا موجودين بال music video، وفي cast تانيين. الغنية كثير حماسية والجو اللي عم نعمله يعني بعتقد يمكن هي شيء أول مرة شامي عم بيجربه ك music video، من ناحية الألوان، ال dynamic تبع اللقطات وشو عم نصور. even أنا يعني عم جرب اختبر اشياء باللقطات، لأنه عم بيقدر يسمح للجو إنه نقدر نعمل هيك اشياء. ف let's see. أنت بالسيارة عم تتنقل، شو القصة؟ حبيت أو حب المخرج كمان إنه يكون الفيديو كليب كلياته بالسيارة وكل شيء عم بيصير. لكن ما حاحرق شيء، ما بحس على بالي احرق، دائما على فكرة دائما بتوقعني بنفس الطريقة، مستحيل. خلص ما نحن معك يعني already already احترق. هلا شو كنت اعملها اذا بدي اطلع من غرفتي بهرب التليفون اول، انه اذا في حدا يمين ويسار، فجاة تطلع ندى ورا الكنبايه مثلا، ممكن بتصير. فالشامي صار متعود على ET بالعربي وين ما يروح. انت اول interview بحياتك مع مين؟ انا حاسس انه كمان انت على ايدك حيكون اخر interview. بحس انه بديت معك وحانتهى معك، قد ما حاحكي اشياء غريبة. بس اغرب شيء شفناه بالكواليس هو دودو. معكم دودو. شو قصته مرافقك من ابو ظبي لهون؟ دودو ربحته حدا من الفريق عندي فيوليت بلعبه كنا عم نلعب فيها، ويعني انا بحب اسرق اي شيء من ال team.